صباح الخير لكل مشاهدينا، واكيد مع حلقه جديده من فقره على الموضه. مثل ما بنعرف كل المصممين على مدار السنه بضلوا معجوقين بعده عروض، خاصه من البريت ا بورتي، وهلا لشهر تموز عم بيتحضروا لتحضير مجموعات الهوت كوتور، خاصة للمصممين اللي بيقدموا بأجواء الهوت كوتور. وكمان على طول بشهر ماي في عروض خاصة بتصير، وهي الكروز كولكشن. الكروز كولكشن يعمل ريزورت كولكشن، هن مجموعات اللي بينعملوا بين المجموعتين، وهو حتى يخلوا كل محبين الموضة اب تو ديت بكل شيء عم بصير. والترند لما بتجي عند الكروز عدد كتير كبير من دار ازياء شانيل، ديور ولوي فيتون، هيدول الاساس بالاضافه لغوتشي، عودوا كل محبينهم يسافروا معهم من بلد لبلد. لكن هالمرة شانيل ما حب يسافر بباريس، وسبق وشفنا مجموعة كروز كولكشن ل 2019 شفناها، كانت مجموعة مميزة كتير. وبعد ما شفنا لا ديور ولا غوتشي ولا لوي فيتون، اليوم حابة انتقل ونسافر سوا مع لوي فيتون. لوي فيتون بعد ما عمل مجموعته للبريت ا بورتي باللوفر وبين التحف الغنية ما بتخلص أبدا، هالموسم للكروز كولكشن 2019 حب يسفر المحبين الموضة ومحبين الفن على ساوث اوف فرانس. وهنيك اختاروا فونديشن برايفت وين في قطع فنية لفنانين خاص، مجموعة خاصة لفنانين، والمجموعة كانت متميزة أكيد، سينيه نيكولا كيسبر لدى دار أزياء لوي فيتون. وبحب ذكر انه صار العرض بساوث فرانس بسان بول، وين الاجواء كانت مميزة لأقصى درجة. اما هلا خلينا بعد ما حكيت الحكي عليكم، خلينا ننتقل ونشوف سوا هيدي المجموعه يلي مثل العاده عند لوي فيتو مسيو نيكولا حب يحلمنا لاقصى درجه. My, now, my. We, now, mine. Maybe we'll see. Maybe we'll see. My, now, mine. We, now, mine. Maybe we'll see. Maybe we'll see. On my, now, mine. Then. Now mine, we now mine, and maybe now, maybe we'll see. On my, now mine, then now mine, we now mine, and maybe now, maybe we'll see. Maybe we'll see.
فإذا هون هيدي المجموعة عم بتصير بالساوث اوف فرانس بسان بول بمركز فاونديشن للفن خاص. مثل ما شايفين الارت بيسز من البرتو جاكوميتي ومارك جاغال، هدول الارتست اللي موجودين القطع الفنية تبعيتهم. وبعد ما جرى هيدا العرض، وبيقول المصمم انه بالنسبة له فيها الست تبلش تكون ستايلها مختلف ابتداء من الكروز. والكروز لانه بالنهاية مثل نوع من هوية خاصة كل ست عم بتعملها. ومثل ما شايفين التفاصيل المجموعة مشغولة بطريقة دقيقة كتير، وهذا الشيء عم يتميز فيه المصمم بالدقة الناعمة. وأكيد ما ننسى الأحذية الرياضية اللي عم تكون ماست عند لوي فيتون، وأكيد الأكسسوار من الجزازين المميزة. ومثل ما شايفين المكان عن جد مثل الحلم، وكل عرض من العروض تبعون الفيتون عم بيتميزوا بغير المجموعة المتميزة الحلوة يلي عم بيكون كمان الأماكن اللي عم بيختاروها عم بيعملوا وبيفرجونا الميكس الفن والموضة بنفس الوقت. وهيدي هي شغلة يلي هو عالم الموضة وعالم الفن عم بيحاولوا يجمعون مع بعضهم. وهيك مع هالعرض مثل الحلم لكروز 2019 للوي فيتون بنوصل لنهاية فقرة على الموضة، وننتقل لعن جوزيف ليخبرنا شو بعد في عنا بعالم الصباح. ثانك يو هادية، بنرجع بنشوفك يوم الاثنين بريك وبنرجع.